بسم الله الرحمن الرحيم. إذا فوالا ليكزارسيس نيميرو 9 اون فا كومبليتي لو طابلو. الوغ هذا هو لو طابلو ديالي، غادي نحاول نجاوب ان شاء الله على الأسئلة. سي كلير. الوغ قبل ما نبدا نجاوب على الأسئلة ونبدا نجاوب على لي كاز اللي عندي هنايا حاولين نحاول نعمرهم، خاصني بعدا نعرف الطابلو ديالي شنو هي لا ستركتور ديالو. إذا كيما كتشوفو هنايا عندي لا بارتي الأولى في الطابلو كتكلم على لي زاتوم، ولا بارتي الثانية في الطابلو كتكلم على لي زيون. دونك حنا عرفنا شنو هما لي زيون، عرفنا شنو هما لي زاتوم. بالنسبة لي زيون هما عبارة على دي زاتوم كيكونو سوا كيفقدو الالكترونات او كيكتسبو الالكترونات. الالكترونات هما هادو اللي كيكونو هنايا، شفتوهم هادو اللي بالصفر هادو هما لي زيليكترون، داكشي اللي داخل هو لو نوايو. اذا الذرة ديالي الا فقدات هادو اللي بالصفر اللي كيدورو على النواة، الا فقداتهم او اكتسباتهم فهنا مكنبقاش نقولو اتوم، كنولي نقولو ايون. سي كلير. انا هاد لاطوم ديال الهيليوم كنوضعها لكم هنايا غير باش تساعدكم، اما هي راه مكايناش في ليكزارسيس. سي كلير. إذا بالنسبة للاطوم غادي نحاولو نشوفو لو نومبر اتوميك زاد، لا شارج دي زيليكترون، لا شارج دي نوايو، لا شارج توتال. هادي بالنسبة لي زاتوم. بالنسبة لي زيون غادي نشوفو لو نومبر دي زيليكترون ولا شارج دي زيليكترون. نعرف واحد الملاحظة بسيطة على بزاف ديال التلاميذ كيبقاو يخلطو ما بين لو نومبر دي زيليكترون وما بين لا شارج دي زيليكترون. راه توجور لا شارج، لاحظ معايا، توجور لا شارج كنلقاوها اون فونكسيون ديال هاد او هادي. La charge des électrons en fonction de E. La charge des électrons en fonction de E. La charge du noyau en fonction de E. هاد الملاحظة هادي دائما خصك ترد مع البال. توجور لا شارج كتكون en fonction de E. أما لو نومبر راه غير عدد. راه هنا في هاد لابارتي هادي راه مطلبش مني نلقى هنايا لا شارج، طلب مني نلقى لو نومبر. بحال مثلا في المثال ديالي هذا اللي ساهل هذا جا شفناه، شحال عندي من الكترون في هاد لاطوم هادي؟ عندي 2 électrons. Alors le nombre des électrons ici dans cet atome là, alors c'est 2 électrons. C'est clair. alors خصنا نرد بالبال من هاد المسألة هادي ونعرف اش كندير. صافي مبقاش غير كنحط داكشي على الله. بالنسبة نبداو نجاوبو على هاد ليكزارسيس هذا. alors عندي هنايا لي زاتوم اللي غنتعامل معاهم، عندي لو زنك، عندي الكلور، عندي لو فير، وعندي الاكسجين. صافي. الوغ لو زنك شحال اتوميك؟ لو نومبر اتوميك ديالو هو 30. دونك لا شارج دي زيليكترون كنبغي نحسبها. ديجا حنا عارفين كيفاش كنديرو ليها، كنطبق ماذا؟ العلاقة اللي هي موان زد او. لا شارج دي نوايو نطبق كذلك العلاقة اللي هي بلس زد او. دونك هاد زد هادي واش غادي نجيبها من راسي؟ لا، راه هي هادي اللي عطاها ليا هنايا. دونك بالنسبة لا شارج دي زيليكترون موان 30 او، و بالنسبة لا شارج دي نوايو بلس 30 او. سي كلير. بالنسبة لا شارج توتال داتوم هادي ما نحتاجش انني نحسبها ولا نجبدها، راه ديريكتومون فيما تشوف لا شارج توتال ديال لي زاتوم ديريكتومون ايكال زيرو، ديريكتومون ايكال زيرو، ديريكتومون ايكال زيرو، ديريكتومون ايكال زيرو، ديريكتومون ايكال زيرو. سي كلير. ما نحتاجش نحسبها. دونك كيفاش كيديرو يحسبوها باش نتأكد من هاد المسألة هادي؟ ساهلة. كنشد هاد العنصر هذا كنزيدو على هاد العنصر هذا والنتيجة خصها تعطيني زيرو. إلا ما عطاتني زيرو دونك راه عندي شي خطأ في هاد الحساب هذا اللي درت هنايا. الو هنايا ناقص 30 او زائد 30 او، ناقص 10 زائد 10، ناقص 7 زائد 7. دونك ملي كيكون عندي واحد العدد والمقابل ديالو واش غادي تساوي النتيجة إلا درت ليهم لاصوم؟ غتساوي زيرو. سي كلير. كديرها بالقوس ستيلو دير ناقص 30 او زائد 30 واش غادي تعطيك؟ سي بيان. راه توجور لاتوم لا شارج توتال ديال لاتوم ايكال زيرو. بوركوا؟ العلاقة راها واضحة أو القاعدة راها واضحة، باسكو لاتوم اي الكتريكمون نوتر، الذرة متعادلة كهربائيا. صافي. إذا هذه الخاصية الأساسية ديال الذرة هي أن الذرة متعادلة كهربائيا، ولكن الأيون لا، الأيون رد معاه البال. لا شارج توتال ديون راها ديفيرون دو زيرو، ما كتساويش زيرو. هذا هو الاختلاف الجوهري ما بين الذرة وما بين الأيون. لا شارج توتال ديال لاتوم ايكال زيرو، مي لا شارج توتال ديال الأيون différent de 0. C'est clair. Alors, le nombre des électrons. Alors, le nombre des électrons بالنسبة للأيون. بالنسبة للأيون ماشي بالنسبة للاتوم، رد البال. دونك أنا ملي نبغي نحسب لو نومبر دي زيليكترون بالنسبة للأيون خصني نمشي نشوف واش الذرة ديالي ديال الزنك واش فقدات ولا اكتسبات. هاد المعلومة هادي كيفاش غادي نكتشفها؟ واش نجيبها من راسي؟ لا،
غادي نكتشفها من هاد لا فورمول دو ليون على حساب الحالة اللي عندي هنايا في هاد لو طابلو هذا. الوغ كيما كنشوف هنايا زد ان دو بليس. الوغ زد ان دو بليس شنو قلنا لكم على هاد بليس هذا؟ إلا لاطوم ديالي فقدات فهي كتحصل في لو سامبول ديالها أو في لا فورمول ديالها على بليس، وإلا اكتسبت فهي كتحصل على الموان. هادشي راه ديجا شفناه في التمرين 7. تمرين 7 ملي خدينا المثال بالأكسجين شنو قلنا؟ قلنا أن الأكسجين اكتسب درنا الموان، وقلنا أن الليثيوم فقد واحد درنالو البليس. نفس الشيء، بما أنني الزنك كما كنشوف لو سامبول ديالو عندو دو بليس، سيتادير فقد جوج. واضحة هادي الفكرة؟ وزيد رجع عاود بالتمرين 7 حاول تراجعو ورجع معايا لهنا إلا كانت عندك شي صعوبة. سي كلير؟ الوغ بما أنني زاد ان دو بليس الوغ راه فقد جوج، دونك إلا عندي أنايا في لاطوم ديالي 30 إلكترون، الوغ إلا فقد جوج شحال غادا تولي 28. بيان سيغ شحال هي لا شارج ديال 28 إلكترون؟ هي ناقص 28 بيان سيغ بقى ليا واحد التغيير على مستوى لي زيليكترون. ميمكنش اولي هاد القيمة هادي تكون نفسها بحال هاد القيمة هادي. هنا لاطوم كانت عندي 30 إلكترون، ولكن الليون عندي غير 28، دونك يكون عندي اختلاف في النتيجة المحصل عليها اونتر لاطوم اي اونتر ليون. بيان سيغ او نيفو دو كوا؟ او نيفو دو لا شارج دي زيليكترون. لا شارج دي نوايو بيان سيغ، واش النوايو ديالي ديال هاد الذرة ديال الزنك واش وقع عليه شي تغيير؟ واش النوايو فقد شي حاجة أو اكتسب شي حاجة؟ النوايو مازال كيف ما هو. شنو كيعني هادشي هذا؟ كيعني هادشي إلا عندي هنا 30 خصني نلقى هنايا زائد 30 دائما شكون اللي كيوقع عليه التغيير بالنسبة للأيون؟ هما لي زيليكترون. معلومة عقل عليها. بالنسبة لا شارج توتال ديون، لا شارج توتال راه واضحة القاعدة ديالها، رجعو ليها. لا شارج توتال توجور شنو كندير؟ لا شارج دي نوايو بليس لا شارج دي زيليكترون. لا شارج دي نوايو اللي هو هذا بليس لا شارج دي زيليكترون اللي هو هذا، زائد 30 او ناقص 28 او شحال كتساوي ليا؟ زائد جوج او. وهكا استطعت أنني نجاوب على لا لين نيميرو 1. أنا خديت شوية د الوقت هنايا غير بحيث نريفيزي معاك لي ريغل، ابخي سا غادي نمشي للزربة ان شاء الله. بالنسبة للحالة الثانية اللي هي لاطوم ديال الكلور، عندي فيها 17 لو نومبر اتوميك ايكال 17. الوغ دونك نحاول نلقى لا شارج دي زيليكترون لا شارج دي نوايو ديال هاد لاطوم هادي. بيان سيغ العلاقة واضحة، لا شارج دي زيليكترون موان زد او لا شارج دي نوايو بليس زد او. الوغ ناقص 17 او بليس 17 او. سي كلير؟ الوغ انا جاوبت عليهم بسهولة. مننساش انه لا شارج توتال ملي كنبغي نحسبها كندير هادي زائد هادي، دونك هادي زائد هادي ايكالا زيرو، توجور ايكالا زيرو. إلا لقيتها ما كتساوي زيرو دونك راه عندي شي خطأ في هاد لي فالور اللي لقيت هنايا. بالنسبة للأيون ديالي، فالأيون ديالي أول حاجة خصني نعرفها قبل ما نبدا نحسب هادشي هذا كامل. خصني نعرف الذرة ديالي اللي هي الكلور شنو وقع عليها تتحولات إلى أيون، واش اكتسبات أولا فقدات، واش اكتسبات أولا فقدات. كيف ما كتشوفوا هنايا شنو قلنا لكم ابخي؟ قلنا لكم الا شفنا لا شارج بليس شنو كيعني هادشي هذا؟ انها فقدات. دونك كيما كتشوفوا هنا كان عندها 30 ولا 28، دونك خصنا على البليس شحال ديال لي شارج بليس؟ دو شارج. نفس الشيء بما انني هنا لقيت البليس فقدات دو زيليكترون، الوغ الا كان عندي الموا شنو يوقع في نظري؟ واش غادي تفقد ولا غادي تكتسب؟ الوغ لاطوم ديال الكلور ديالي راه اكتسبات ان الكترون. علاش ان الكترون؟ حيت في لا شارج توتال بقات ليا موان زان او. واضحه الفكره؟ اذا هنايا فقدات جوج، حصلت في لا شارج توتال على بليس دو زو. هنا الى خرجت ليا لا شارج توتال ايكال موان او، الوغ راه غادي تكون اكتسبات ان الكترون. سي كلير؟ دونك بما انه كان فيه 17 الكترون اكتسبت واحد، شحال غادي يولي دابا؟ غادي يولي 18. الوغ شحال لا شارج ديال 18 الكترون اللي هي ناقص 18 او. لو نوايو واش وقعلو شي حاجة؟ ما وقعلو حتى شي حاجة، دونك غادي يبقى نفس القيمة بحالو بحال
لاطون. سي كلير. إلا كانت عندي هنا زائد 17 أو، حتى هنا غادي يولي زائد 17 أو. سي كلير. لا فورمول دو ليون قلنا لكم كنمشي كنطبق القاعدة شنو كتقول، أنه ملي كنبغي نكتب واحد لا فورمول أولا بواحد لو سامبول ديال الأيون شنو كندير، كنكتب بعدا لو سامبول ديال لاطوم هي الأولى، والفوق هنا في هاد البلاصة هادي كنكتب لا شارج ولدي ديالي شحال، اللي هي موان. سي كلير. موان أو. دونك موان أو هي شارج وحدة نيجاتيف. سي كلير. اللي هي هادي. إذا هنا كيما كتشوفو عندي دو بلس، عندي بلس دو أو، عندي موان أو، عندي موان. سي كلير. ألوغ بالنسبة لو فيغ أولي، لو فيغ بيان سور كيما كتشوفو هنايا خصني نستنتج زاد ديالو. بيان سور زاد ديالو كيفاش غادي ندير نستنتجها انطلاقا من هاد لا فالور هادي. ألوغ عارف أنا هاد لا فالور هادي كي درت جبدتها من العلاقة بليس زاد أو. ألوغ هاد لو نومبر لي كيلوص راه هو لو نومبر زاد. سي كلير. ألوغ 26 بيان سور هنايا موان 26 أو. ألوغ لو نومبر دي زيليكترون كنلاحظ أن لا شارج دي زيليكترون في الأطوم ناقص 26 و لا شارج دي زيليكترون في الأيون ناقص 24. وشنو معنى هادشي؟ أن لو فيغ شحال فقد من إلكترون؟ فقد جوج ديال لي زيليكترون. دونك إلا كانو عندنا 26 و فقد جوج غادي يولي 24. بيان سور مننساش أنه بالنسبة لو نوايو اللي هو هذا موقع عليه حتى شي تغيير، حيت عارفين لو نوايو ديال الذرة ما كيوقع عليه حتى حاجة أولا ما كيتغيرش، كيبقى كيف ما هو. ألوغ غادي يجي بلس 26 أو. ألوغ بالنسبة لا شارج توتال ديال ليون ناقص 24 أو زائد 26 أو شحال هي زائد جوج أو. و بيان سور غادي يجيني اف أو. بيان سور عندي دو شارج بوزيتيف غتولي دو بلس. واضحة الفكرة؟ بالنسبة للأكسجين عندي هنايا 8 بيان سور. علاش؟ حيت هادي موان زاد أو، زاد هو لا فالور اللي عندي الوسط هنايا. ألوغ بلس زاد أو بيان سور زاد كنعوضها ب8. عندي هنايا 8 ديال لي زيليكترون ولاو 10، ألوغ اكتسبة لجوج، دونك يولي هنايا ناقص 10 أو، وهنايا زائد 8 أو. لو نوايو دائما كيحافظ على نفس القيمة ديالو مكيتغيرش. هنايا لا شارج توتال ديالي ناقص 10 أو زائد 8 أو إيكال كوا؟ إيكال ناقص جوج أو. دونك أو دو موان. نتمنى تكونوا استفدتوا من هادشي هذا. على بروشين فيديو ان شاء الله. بيان سور هاد الجدول هذا الا جاك صعيب رجع لي زيكزارسيس اللي فاتوا وبقى غادي معنا ايطاب بار ايطاب، راك غادي تفهم هادشي هذا كامل ان شاء الله. رانا كنمشي شويه بسرعه غير حيت ديجا قريت معكم هادشي هذا، وراه غير كنعاودو دابا باش يزيد يترسخ لك في الذهن ديالك. يلا اليزي، او revoir.